بدون كذب كل حياتك؟ احكي كم مرة ليش وكم واحد ومين وهني؟ طب ليه ما خطبت وتجوزت مثل العالم؟ ايش السبب؟ تمام. مشان نقص المصاري، مو هيك؟ كويس. طب احكي لي ايش هو غير هالمشكلة، ايش في عندك؟ بس المشكلة ومشكلة المشروع. أول غير ولد هذا كم ولد غيره؟ الولد هذا والله بس الولد. رجعنا على الكذب. الولاد والله الولاد بس الولد. رجعنا على الكذب. شوف خيو المشروب، انت لما قرأت على الولد قلت تشرب مشروب؟ لا. ايه المشروب تشرب ايش نوع تشربه؟ بجر كل شيء. بعرف. براندي. براندي، بس براندي؟ لا. وغيره؟ لا. ما عبيتها مشان معك العالم، مو هيك؟ مو صح؟ خلاص. إيه طيب احكي الحقيقة، ليش عم تكذب؟ مني عم تجيب حق المشروب؟ ما بجيب. لك على حسابي؟ إيه. على حساب مين؟ بيك مشاريع؟ بدون كذب ها؟ إيه. جبنان بدنا نجيب ها جيبين. إيه. كويس خلصنا.